بقول لك يا كابتن، سيب دي ثانية بس واختار بوكس من دول. ده ولا ده؟ لا اللي يعجبك. طب استنى قبل ما تفتحه، اخترت الصغير ليه؟ عادي والله، اي حاجه. أي حاجة؟ اوريدي بقى له عاش؟ لا والله اي حاجه. طب افتحه. رزقك خلاص. بتاعتك. بص البوكس الكبير بقى كان فيه 50 بس. ايه ده والله؟ والله. اللي بيرضى. كتر خير الناس لسه الدنيا قليله بيعيش. هات البوكس بقى. حرام عليك ال 100 جنيه. يلا كمل بقى شغلك، ربنا يقويك. عايز حاجة؟ السلام عليكم. ازيك يا حاج؟ عامل ايه؟ اختار بوكس من الاثنين دول. طلع اللي فيه. يلا مبروك عليك. عايز حاجة؟ السلام عليكم. السلام عليكم. السلام عليكم. كابتن عايزك توصل لي اوردر من الاثنين دول. مش انت بتاع طلبات؟ اختار واحد ووصله لي. افتحه بقى. انت ما توصلش اي حاجه ما تعرفش هي فيها ايه. طلع اللي فيها بقى. بس حلال عليك. هات البوكس بتاعي. وسام طيب. خلاص كده. احنا برنامج مسابقات بنفرح الناس في الشارع من غير مقابل. الناس اللي زي حالاتك، اللي زي حضرتك، اللي بتشقى وبتاكل بالحلال، احنا بنفرحهم. فدي جايزه مننا ليك. خلاص كده. حبيبي والله انت ضحكتك عسل. حبيبي ربنا يبارك لك. ربنا يرزقك يا رب. يلا عايز حاجه؟ السلام عليكم. هتاخد ده ولا ده؟ ده؟ طب يلا. ليك. يا الله. طلعها. هات طلعها وهات البوكس. رزقك. اتبسطت؟ انت خلاص خدت رزقك بقى. عايز تعرف دي فيها ايه؟ 100 جنيه. عارف ده يعلمك ايه؟ اللي يرضى بقليله بيعيش. بعد كده ايه؟ ارضى بقليلك هتبقى غني.